السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله جل في العلا، سبحان من قال في محكم تنزيله: إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. والصلاة والسلام على من نصر بالشباب وعلى آله وصحبه الذين فدوه بنفوسهم إعلاء كلمة الله ونشروا دينه الحنيف. أما بعد، فرئيس الحفل النوراني وضيوفنا الشرف وأساتذة الأجلاء ورفاقي على درب العلم، أنا أشعر بكثير من البهجة والسرور حيث وفقني الله تبارك وتعالى لإلقاء كلمات متوازعة أمام هذه الوجوه النيرة بعنوان: أفيقوا أيها الشباب، فالرجاء منكم أن تسمعوها بآذان صاغية وقلوب واعية. أيها الأبطال الأحرار، نحن سواعد هذه الأمة وأملها في المستقبل، فهي لن تنهض إلا بطموحاتنا، ولن تسعد إلا بتطلعاتنا، ولن تحيا إلا بتضحياتنا. فاسمحوا لي أيها الأحباب أن أذكركم بشباب محمد صلى الله عليه وسلم الذين آمنوا به في ريعان شبابهم وقدموا تضحيات هائلة لنصر الإسلام والمسلمين. فيا حماة الدين ويا حملة الرسالة المحمدية، نحن الذين نصروا رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم صدع بالحق من أعلى قمة الصفا، ونحن الذين أيدوا هذه الدعوة الإسلامية بمكة في عهدها المبتكر، ونحن الذين عقدت بهم هذه الأمة آمالها في المستقبل. فلا ينبغي لنا أبدا يا شباب أن نزيع أوقاتنا في سفاسف الأمور أو نهملها في اللهو واللعب، بل علينا أن نستغل أعمارنا بمعالي الأمور حتى نكون على مستوى التي يتطلب منا هذا الدين، ولا بد أن نكون على مستوى تلك المرحلة التي تمر بها أمتنا الآن. يا معشر الشباب، جددوا دوركم في بناء هذا الكون، فإنه ينتظر منكم طلعتكم البهية من هذا النور الهالك الذي اشتد سواده من ظلام الكفر والشرك. أما ترون نظم العالم والفلسفات قد أثبتت في إسعاد هذه البشرية التائهة؟ فوالله لن تسعد هذه الإنسانية إلا بتلك الرسالة الخالدة السماوية الذي جاء بها محمد صلى الله عليه وسلم من عند ربه. فحتموا ظلم الليالي واسبقوا كل الأبالي وارفعوا دين محمد صلى الله عليه وسلم، فهذا العالم ينتظر منكم انتفاضة مباركة. أيها الأحرار، لقد كان النبي صلى الله عليه وسلم شديد الحفاوة للشباب، فكان يحبهم ويقررهم ويثني عليهم خيرا، وكان يحثهم على مكارم الأخلاق، وكان يحبب إليهم معالي الأمور ويكره تفاسدها. فهذا أسامة بن زيد قائد جيش الجبار تحت قيادته أبو بكر وعمر رضي الله تعالى عنهما، وهو الشاب الذي لم يبلغ 25 من عمره، وهذا جعفر الطيار، وهو أول سفير يتحدث عن الإسلام أمام النجاشي في بلاد الحبشة، وهذا علي بن أبي طالب كرم الله وجهه، وهو الشاب الذي يقدم روحه فداء لرسول الله صلى الله عليه وسلم، فهو الفدائي الذي علم في الدنيا شربا بطولا. وهذا مصعب بن عمير، شاب يحمل راية الدعوة بالمدينة المنورة، ويغرس أمام كل بيت من بيوتها شجرة التوحيد، وسرعان ما امتدت ظلالها الوارفة على هذه الأرض الطيبة المباركة. وهذا معاذ بن جبل،
شاب آخر يحمل راية الدعوة في بلاد اليمن. كانوا شبابا في غيان شبابهم حملوا هذا النور وهذه المشاعر من مشاعر الهداية. فأين نحن يا شباب؟ وأين نحن يا حراس العقيدة؟ هيا تحركوا بالرجولة، ارجعوا لأمتكم ورفعوا كرامتها. ولسنا أقل من شباب أوروبا، ولسنا أقل من شباب أمريكا. نحن لا نريد شبابا يزيل أوقاته في سفاسف الأمور، إنما نريد شبابا هذه الأمة، إنما يريد شبابا يرفع هذه الأمة باتباعه للكتاب والسنة وبإبدائه وإتقانه للعمل في كل الميادين وفي كل المجالات. فهل نحن مستعدون يا شباب؟ فهل نحن مستعدون يا شباب؟ يقول شاعرنا: شباب الحق للإسلام عودوا، شباب الحق للإسلام عودوا، فأنتم